الوالدة ياسر جعفر كم شهر من طاردين من اشتكى الأرض إذا الله سبحانه وتعالى عليهم اشتكى الله ثم يجون عليهم جو الثالث 10,000 إليه ثم الله يتصلون ولا يتركهم حيين ميتين فترة بهم زيارة ورحنا طردوني خلف الأزمة كذي نص شهر كذي كذي بس دقيقة يتحجون أول شيء ما اتصل جعفر دقيقة وهو يشدح فوق راسي ما يبون يتحجون يتكلمون ولا شيء يوم رحنا زيارة شفناهم صار يمول من الشمس من الضار ومس مقرعينهم ما سووا سواري لا يخلوا يسبحون ولا عجل فيار حتى لو كرم الله وجهه السامع يوقفون إذا هذا يأخذون بالمين ما يخلونهم واقفين ونطرون على ما يخلصون ما يخلونهم يكملون عازتهم بس عازتهم إن شاء الله ما تنقضي الله لا يقضي عليهم عازة إن شاء الله تجون الجميع على أولادي ما عرفتهم الشمس اللي خلينا صارت ما عرفت أولادي لو ما حتى ما عرفتهم وبسرعة يقولون روح جيبوا لنا ريوق بسرعة جواعة يعطون نفس المجانين والوي طالعينهم ويش وطالعينهم مشتكل الله عليهم اللي بيعط كل واحد ينهب الفاني ولا يحاسب أخوه تكلت فنتين أنا باكل أربعة أنا باكل قال واحد باكل فلاف قال واحد باكل خمس جواعة مشتكل الله سبحانه وتعالى عليهم يا ويلهم من عذاب الله إن عذاب الله شديد مشتكى الله سجن وضار وشمس مضايقة حتى اللي تروح زيارة يضايقونهم يضايقونهم واجه يروح نص عمره يروح اللي يروح لأولادي يشوف حالتهم كيف اليوم اللي باكر لا خلوا عندهم مراقب لا ثياب أكل ما يعطونهم زين ويا ودوا لهم الأكل يصفعونهم حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم حسبنا الله ونعم الوكيل لا خلوا لهم شعار ما درعوهم ولا شال احتياجاتي ولا كسر رجولي ولا ايدي ولا ظهره ولا راسي تروح تشوف واحد سجين تبكى على حاله لكن ما صحت على اولادي ما ذكرت الا زين العابدين عليه السلام تحيه ما ذكرت الا زين العابدين علي بن الحسين اللي صووا بينهم ويصووا فيهم اولاد ما تعرفين اولاد شي لا تروحين هنا بس عمرك ما تشوفين الا بس عيونه كيف تعرفين عيونه وشافين بيابسي بيضانا شافين صايرين قلة الاجل وقلة الرحمة الله لا يرحمهم الله عسى الرحمة ما تنزل على اللي كان في السبب مو بس الوحدة تحس بولادي يعني كامل المساجين مو تحس بولادها بس تحب اولادي كلهم شفناهم يعني ما قدرنا نطالعهم حتى واحد حتى الجامات حاطينها يعني ما احنا صد ما في جامات بس في واحد صوب ولدين صوب جعفر كان يعني الجامات صار كاكاو وحاجه اهله بالتليفون بس يعني ما شافوا عدل شكواهم يا رب العالمين أنا ما أصيح بس أبشر زين العابدين عليه السلام سلام الله عليك يا علي بن الحسين يا زين العابدين تفك كل سجين بس ما قدرت أتحكي